أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. أعوذ بالله من غين زبرغة با زبربة را زبرة تا دو پیش تم غبرتم فا زبرفة عين زبرعة لام زبرلة فعلة قاف زبرقة تا زبرتة را زبرة تا دو پیش تم نصرتم قاف پیش قو تا زیرتی لام زبرلا قتيلة قاف زبرقة دال زبرتا را زبرة قدرة قاف پیش قو را زیری حمزة زبرأ قرية قاف زبرقة فيم زبسة ميم دو پیش مم قسم كاف زبركة با زبربة دال دو زير دين كبرات كاف زبركة با زبربة دال دو زير دين كبد كاف پیش کو تا پیش تو با دو پیش بوم کتبم کاف زبرکة سین زبرسة با زبربة كسبة كاف زبركة فا زبرفة را زبرة كفرة كاف پیش کو فا پیش کو واو دو زبر ون كفوا أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. أعوذ بالله من الشيطان أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم.